سلام فتوات تخطاتلتي سولودا ميديا وعنا بسولودا ميديا بسلام نصاخم لمون كم تستلمده حدشتن اوانا زيناتات حيزلكم قريبا لخو فلما بايتوكل تزبي صباح تشعي سرع قبائي ككايديو بايتوكل تزبي نحمشي عمت عد مسرح سلطانو صباح تشعي سرع أخيبؤو ككايديو اتبايتو أمانغو منغستي فدرالاوي ديمقراسيوي ريبابليك إثيوبيان منغستي هزباوي ريبابليك تشاينان أبا قبناوي قدايات حبراوي حقاو متحققازن سممعناس زملكات رقيق أواج قوامي كوميتي حقن فتحن زقربا صبصاب وسانن بمرأينة رقيق أواجات كصدق تثبيت يقبرالو بتوسخي تبايتو أب مونغو منغستي فيدرالاوي ديمقراسيوي ريبابليك إثيوبيان منغستي فيدراتيف ريبابليك برازيلن استغبره رقيق أواج سممعنات مسققار دايانو بزملكات قوامي كوميتي حقن فتحن زقربو صبصابن وسانن بمرأي نت رقيق أواجات كصدق تثبيت يقبر مسزي تأساسيرو أمونغو منغستي فيدرالاوي ديمقراسيوي ريبابليك إثيوبيان منغستي ريبابليك دوب أفريكان استغبره سممع وانجلنياتات أحليفكا مهاب بزملكات بقوامي كوميتي حقن فتحن زقربو صبصابن وسانن بمرأي نت رقيق أواج كصدق يو كابزي بتوسخي أمونغو فيدرالاوي ديمقراسيوي ريبابليك إثيوبيان بانك سدد إمبورت كوريان استغبره رقيق أواج أفصاصما معرف كلتا بروجكت أقربت ناوت حكمنان ممحياش سممعنات متحبار زملكت رقيق أواجن بمرأي نبا زملكتهم قوامتي كوميتيتات كم محلالفي تباهيلو أبا دبوباوي معراب إثيوبيا أبا زركب وردا سوري كلتا زيغاتات تركن حدا زيغا إثيوبيان بعطقات كم استقتلوا من محدار وردا فليتو منغستي اتخلل قبل علتهم بصحة عدي نز تفصم متقعتي زي تفلت وشفات واربح تخبتي زبالهم أكلات حتى تغيرولو قتلت اتهم كلتا تركاويان بصحتن مراحي مكينو من بسوني نغو كم استفصم حلافي وردا سوري أتا باردولا أولسني ني بي بي سي حبيرو اتهم كلتا زيغاتات تركي أبا زوبا معراب أومو أبا زركب وردا سوري نخلتا معالتتات كم زنحو قليسو اتمتقعتي أبا استفصمل أوان أبت خبابي زنبرم عودت مسودو يبقسو من بارمون أرديو أب وردا ماجي تومي استبهالت أبيادنا تقعزون كله أب بانكي استبهال خبابي اتمتقعتي كم استفصم دما وسيخ حبيرو بس أحت عدي زحدر له بوتاتات لنا لما جي أب زخدر له زنبر أوان أمن قدين كلو إيو متقعتي تفصيمو أمن قنان أمن قو ماجينا بزلو سفر إيو كم زي عينت نجار زتفت أريلو منقستي كل الدوبة معرب إثيوبيا بسوني مشات أب زوصو مجلسي كل تزيقنا ترك زلوان وصأتنياتات بس أحتن حدا إثيوبياوي مراحي مكينان كم استقتلوا الرقاقيصو أزي بزي تفلتو أربحت انسسات شفاتو استفصم إيو ونيبل منقستي نزي أرميناوي تكبار زفتصمو شفاتو نمدلاين ناب حقي نمقرابن استوادد حيل صدتا بموفر سفح سرحيتات مخبار حقي كايدالو بمبال قبنياتات نمأسار صعري كايد كمزلو قليصو ريسا بتمتقعتي زموتو زيغاتات تركي ناب أديس أبابا كمستلأخة وانا أم حداري وردا سوري آتو باردولا نبي بي سي حبيروم أفريكوم حيلتات مس فيدرالاوي منغستي سومال بموهد قبل علي عطوقات الشباب متقعتي نفرتي كم زكايده تمالسولو سافليطو اتي ادماتات اتي غجلن امريكان حيلتاتن امريكاوያን حدقا ناي مفتر عقمون منك ايو تخيدو بتوسخي بسلستن 5 طري 2018 اب علاماتات تعيشا متقعتي نفرتي كم زكايدت قليصا نيرايا أمريكا أب بوتلاند أب زركب أخرانات غوليس أب لعلي علاماتات دعيشة متقعت نفرتون أكايدا نيرا بحادة الريخ التشحن 18 كاب مقادشو 154 كيلومتر رحيقة أب تركب بروهيبو أب زركب علامة الشباب دبداب نفرتي كم زكايدتون قليت أني رأيا بخلتن سلستن الريخ التشحن 18 مثل سبا سلطان صوماليا بموهد توسخي أدماتات كم زكايدتون قليصا بتمتقعتي كندي عطوقات كم استقتلوا ويخمزو قصلوا بأصبس زتوهبه قال يلن أفريكوم بربعة طريق 2018 توسخي أدماتات كم زكايد فليطو دونالد ترامب سلطان كاب زحز ندحر نصا تعذبتي أب صوماليا قبل العطوقات تخطاتالي متقعت نفرتي كم استفصمو صبصيبهم أب زحلف عامت ميازيا أزازي أفريكوم جنرال مايكل إي دي إيشان القايداني صفحو خمزلو زقلص وتأمان الناس زلو حبريتا لنا نأمريكا قطتاوي حدقا أيومون إلو الشباب كاب خلتشحن شوعتنا تحيزو أنصار منقست صومال كينات كاكايد زصنح خوينو سفيح خفال دوباوي مبراقت هاجرون تقصاصيرو وايو أب صوماليا زركب دعيش جن بقصر وحد كوينو مبزحتو أب أخرانات ويدما أب إنباتات كبابتاتن
ፑንትላንድ ይንቀሳቀሳሉ። ኢራን ኣብ ልዕሊ ሰልፈኛታት ብዝወሰደቶ ስጉምቲ ልዕሊ 2000 ሰባት ከም ዝተቐተሉ ኣብ ኣሜሪካ ዝመደብሩ ጉጅለ ተጣባቂ ሰብኣዊ መሰላት ኣፍሊጡ። እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ፕሬዚዳንት ኣሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ነቶም ሰልፈኛታት ደገፍ ይመጽእ ኣሎ ክብል ገሊጹ ኣሎ። ኣብ ኣሜሪካ ዝመደብሩ ትካል ሂውማን ራይትስ ዎች ክሳብ ሕጂ 1050 ሰልፈኛታት ከም ዝተቐተሉ ኣረጋጊጹ። ኣብታ ድሕሪት ተቃውሞ ኢንተርኔት ዝተቋረጸላ ኢራን ካብ ዝተቐተሉ እቶም 135 ሰበስልጣን መንግስቲ ምዃኖም ዝእመነሎም 9 ኣብቲ ጉዳይ ከም ዘይተሳተፉን 9 ድማ ህፃናት ከም ዝኾኑን እቲ ትካል ሓቢሩ። ሰመዚ ኢራን ንሮይተርስ ኣብ ዝሃቦ ሓበሬታ 2000 ሰባት ከም ዝተቐተሉን ኣሸበርቲ ክሕተቱ ከም ዘለዎምን ገሊጾም። ትራምፕ ብዛዕባ መጥቃዕቲ ኢራን ልክዕ ብዝሒ ዝተቐተሉ ሰባትን ብሰሉስ ምሸት ሓበሬታ ከም ዝተውሃቦ ይገልጽ ኣሎ። ዋይት ሃውስ ነቲ ሓበሬታ መሰረት ብምግባር ስጉምቲ ከም ዝወስድ እውን ገሊጹ ኣሎ። ብሰሉስ ፕሬዚዳንት ትራምፕ ኣብ ትዊተር መንግስቲ ኢራን ነቶም ሰልፈኛታት ብምቕታሉ ዓቢ ዋጋ ክኸፍል እዩ ብምባል እቶም ሰልፈኛታት ተግባራቶም ክቕጽሉ ጸዊዑ ነይሩ እዩ። እዚ ትርጉም ኣልቦ ቅትለት ደው ክሳብ ዝብል ምስ ሰበስልጣን ኢራን ዝገበርክዎ ርክብ ሰሪዘ የለኹ ሓገዝ ኣብ መንገዲ ኣሎ ኢሉ ኣሎ። ኣብ መወዳእታ ድማ ንኢራን መሊስና ዓባይ ክንገብራ ኢና ክብል ጽሒፉ። እዚ ድማ ኣብ ኣሜሪካ ዝመደብሩ ተቃዋሚ ጉጅለ ዝጥቀመሉ ጭርሖ እዩ። ኣብ መወዳእታ 2025 ኣብ ዩክሬን ንሰላማውያን ሰባት ዝቐተለ ዓመት ከም ዝነበረ ሕቡራት ሃገራት ኣፍሊጡ። ኣብ 2025 ኣብ መንጎ ዩክሬንን ሩስያን ዝተኻየደ ኩናት 2514 ሰባት ከም ዝተቐተሉ ኣብ ዩክሬን ዝርከብ ቤት ጽሕፈት ሰብኣዊ መሰላት ሕቡራት ሃገራት ኣፍሊጡ። ኣብ 2023 በዝሒ ብሰንኪ ኩናት ዝሞቱ ሰባት 1974 ነይሩ። ውድብ ሕቡራት ሃገራት ብተወሳኺ በብዓመቱ ቁጽሪ ሲቪል ዝሞቱ ሰባት እናወሰኸ ይኸይድ ከም ዘሎ ኣፍሊጡ። ኣብ ዝሓለፈ ዓመት እውን ኣብ ምዕራባዊ ዞባ ቶርኒፖል ዝተፈጸመ መጥቃዕቲ 8 ህፃናት ዝርከብዎም 38 ሰባት ዝቐተለ መጥቃዕቲ ሓደ ካብቶም ቀተልቲ ዝኾኑ መጥቃዕትታት እዩ። ትማሊ ሐሙስ ፕሬዚዳንት ቮሎዲሚር ዘለሰንኪ ሩስያ ኣብ ልዕሊ ካርኪዝ ብዝተፈጸመ መጥቃዕቲ 4 ሰባት ከም ዝተቐተሉ ገሊጹ። ወሲኹ ድማ እቲ መጥቃዕቲ ኣብቲ ቁሪ ዝበዝሖ ኩነታት ኣየር ኣማእቲ ሽሓት ኣባይቲ ብዘይ ሓይሊ ኤሌክትሪክ ከም ዝገደፎም እውን ሓቢሩ ኣሎ። ኣብ ዝሓለፈ ዓመት ጠቕላላ ቁጽሪ ዝሞቱን ዝቆሰሉን ሲቪላት ካብቲ ኣብ 2024 ዝነበረ ብ31 ሚእታዊ ዝለዓለ ምዃኑ እውን ተገሊጹ ኣሎ። እዚ ምስ 2023 ክነጻጸር እንከሎ ብ70 ሚእታዊ ወሰኽ ምዃኑ እቲ ትካል ሕቡራት ሃገራት ገሊጹ ኣሎ። ኣብ 2022 ሩስያ ንዩክሬን ድሕሪ ምውራራ 8423 ሰላማውያን ሰባት ክሞቱ እንከለዉ 12670 ድማ ቆሲሎም እዮም። ፍትዋት ተኸታተልቲ ሶሎዳ ሚድያ ንሎሚ ዝነበሩና ዜናታት እዚኦም ይመስሉ ነይሮም። ስለምክታልኩም ኣዝየ ዘመስግን። ሰላም